التي تقول بأن مصطلح أريوسي ذو أصل إيراني، وأن الهرطقة الأريوسية المسيحية القديمة تضرب جذورها في إيران. وعلى ذلك فإن مصطلح أريوسي في اللاهوت الكاثوليكي للقرن السادس يعني أتباع أريوس الذي لم يكن له وجود، بل كان شبحا تم اختلاقه وإسقاطه على القرن الرابع. وغرض هذا الاختلاق هو تكفير حركة قوية مضادة للتثليث وللقبطنة، حركة تم منعها أيام جوستنيان وتتطابق هويتها مع حركة موجودة في أيامنا تسمى شيعة علي أو حزب علي. يشير توبر إلى أن مصادرنا عن الأريوسية لا تعرف إلا بعض الكتابات المشوهة، لكن الملفت أن القداس الأرثوذكسي لا زال ليومنا يكرر لعن الزنديق أريوس 3 مرات بموافقة المؤمنين الخاشعين، وهذه اللعنة الأبدية تنصب على أمثال أريوس ممن يزعمون بأن المسيح ليس مساويا للأب بل أقل مرتبة منه، أو الذين يزعمون أنه إنسان متأله. وهذه الفكرة هي جوهر الحركة الأريوسية، وتسمى أحيانا الأريانية، التي امتدت بدءا من عام 313 لتصبح عقيدة الأغلبية المسيحية كالويندال وسكان شمال إفريقيا الأمازيغ ومسيحيي المشرق، مما استدعى انعقاد مؤتمر نيقيا عام 325 ميلادية برعاية القيصر قسطنطين، وبموجبه تم لعن أريوس ووضع قانون الإيمان المسيحي. لكن قسطنطين مال لجانب الأريوسيين فأعيد اعتبارهم باستثناء أريوس نفسه الذي قتل قبيل عودته إلى حضن الكنيسة عام 336. وبعد جدل وشجار وحروب استطاع المؤتمر الكنسي في القسطنطينية عام 381 لعن الأريوسية وتكفيرها نهائيا. ومع مرور الزمن استتب الأمر واستطاعت الأرثوذكسية تثبيت أقدامها. ثم يضيف توبر قائلا إن هذا اللعن اليومي للأريوسية في القداس لابد أنه تذكير بعدو قوي يتلطى، عدو ما زال يشكل خطرا محدقا. ومن يكون هذا العدو الشرس الذي لا يؤمن بأن المسيح هو الله؟ اليهود ليسوا بوارد السؤال لأنهم ينكرون المسيح التاريخي من حيث المبدأ. أما الإسلام فإن للمسيح معنى، فهو النبي الذي سيعود آخر الزمان محملا بالقوى الإلهية لإقامة محكمة الله. إذا كانت علاقة الأريوسية بنشوء الإسلام علاقة جدلية، فإن الكثير من الغموض الذي أحاط بتاريخ الكنيسة سوف يرفع، ويمكننا تفسير غياب الصراع مع الإسلام الناشئ وتفسير اندفاع جيوش الإسلام عبر الحدود الرومانية البيزنطية، وفهم رسائل محمد إلى هرقل ودعوته لاعتناق الإسلام، ومثل هذه الأمور التي بقيت قرونا بدون كتابات مسيحية مضادة. لقد اكتفت الكنيسة فقط باللعنات 3 التي كالتها لهذه الحركة الجبارة، أي أن ما يسمى مؤتمر نيقيا والقسطنطينية كان إجابة على خطر متربص. لكن علينا أن نتصور هذا الربط بين مؤتمر نيقيا ونشوء الإسلام باعتباره فانتازيا متأخرة تؤكد بوضوح كم العبث الذي أحاط بالحساب الزمني. يقول توبر أن مؤتمر نيقيا لا تؤكده إلا بعض الرسائل المتأخرة بدون وثائق حقيقية، والمواضيع التي طرحت على جدول أعماله هي: أولا مناقشة الزندقة الأريوسية القائلة بأن يسوع ليس مساويا لله. ثانيا الاعتراف بطقوس الأيقونات.
ثم معالجة مشكلة التقويم وتثبيت يوم الفصح أو بداية الربيع. والملاحظ أن أمرين من تلك كان محور عمل النبي محمد. فمثلا نجد لعن كل محاولة تقلل من وحدانية الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، هناك توافق مع الأريوسية. ثانيا إن محمد لم يتهاون مع طقوس الأيقونات والتماثيل والصور، أيضا هناك طابع أريوسي. ولو أخذنا بنظر الاعتبار فرضية إيليغ عن السنوات الشبحية يعني 297 الزائدة في التقويم الميلادي، فإن العام الهجري الأول المساوي ل 622 ميلادي يصبح كما يلي: 622 ناقص 297 يساوي 325 تاريخ مؤتمر نيقيا. ومن الملفت أن أريوس بدأ دعوته عام 313 والنبي محمد عام 610، والفرق سيكون 297 سنة، وهو نفس الفرق الزمني بين لعن أريوس في نيقيا وهجرته مع أصحابه وهجرة النبي محمد مع المهاجرين. ومن العجيب أن وفاة أريوس حدثت عام 336 ومحمد عام 632، الفرق يقترب من 297 سنة. إنها نفس الفترة الشبحية المتكررة. عليه فإن الصراع مع الأريوسية يعكس في جوهره صراعا مع إسلام فتي. والملاحظ أيضا بأن مذبحة كربلاء حدثت عام 59 هجري وفق التقويم الرسمي بحدود 679. وإذا أزلنا السنوات الشبحية فإننا نقع عام 381 وهو تاريخ مؤتمر القسطنطينية الذي أعلن فيه تكفير الأريوسية نهائيا وهدر دمها، وهذا يقابل انشقاق الإسلام إلى شيعة وسنة. بخصوص الهجرة النبوية يرى توبر كباقي الباحثين بأنها حجر عثر أمام البحث، فالمعرفة بتقاليد قانون الدم العربي بين القبائل تستبعد كليا المزاعم عن محاولة تدبير قتل محمد، إذ يعتقد أن مكة القرن السابع كانت متسامحة دينيا، وهذا جزء من التسامح الديني الذي عرفته النخبة الفارسية. لهذا تبدو هذه الهجرة غريبة لكنها محتملة في القرن الرابع الميلادي، إذ ذاك كانت مكة تحت الهيمنة الرومانية أي البيزنطية التي أنزلت اللعنة على أريوس. فعليه تصبح هجرة محمد مفهومة وضرورية، وهي بمثابة انفصال عن الكنيسة الأم في مكة واللجوء إلى يهود يثرب. أما بالنسبة للفتوحات الأسطورية للإسلام منتصف القرن السابع فإن المصادر البيزنطية تصمت عنها تماما، وهذا أمر بمنتهى الغرابة مع أن الإسلام يقال أنه طرق أبواب القسطنطينية وهدد مملكتها. وهنا يمكن الاستئناس برأي لولينغ الذي أكد غياب دلالات الفتح الإسلامي في المصادر المسيحية، فالموجود لا يزيد عن تلميحات سطحية ليوحنا الدمشقي الذي اعتبر الإسلام الفتي ولم يسميه إسلام ليس إلا هرطقة مسيحية شأنه شأن باقي الهرطقات المنتشرة كالفطر في المنطقة. أما إيزيدور الإشبيلي فلم يذكر شيئا عن إسلام ذلك الوقت. أيضا تجدر الإشارة إلى أن غرب أوروبا التي كانت مهددة باجتياح إسلامي كما تذكر كتب التراث لم تسمع بالإسلام، وهذا تطرقنا له بالتفصيل في سلسلتنا خرافة الغزو الإسلامي للأندلس. وفجأة تندلع الحروب الصليبية نهاية القرن ال11 ميلادي وكأنها ذكرت الأوروبيين توا بالاحتلال الإسلامي لبيت المقدس بعد 450 سنة من حدوثه المفترض على يد الخليفة الثاني عمر بن الخطاب. إن أول الفقهاء الذين أخبروا عن الإسلام في أوروبا هو اليهودي بيدرو ألفونسو الذي اعتنق المسيحية في إسبانيا عام 1106. آنذاك كان المسلمون يفرضون نفوذهم حتى طوليدو وسرقسطة. ومن هم هؤلاء؟ إنهم الموريون الصاعدون من الجنوب. أيضا نلاحظ أن فقهاء المسلمين خلال القرون الهجرية الأولى لم يجادلوا المسيحيين بل جادلوا المانوية والمزدكية والزرادشتية. وهكذا نصل إلى إحدى الخلاصات الملفتة: إن هذا التجاهل
المتبادل بين كلا الديانتين قبل القرن 11 يدل بأنهما لم يكونا موجودتين بعد، والمقصود هنا كمؤسسات دينية. فإذا اعتبرنا الإسلام هو رد فعل على نشوء المسيحية، ينتج عن ذلك أن الاعتراف بالأرثوذكسية كدين دولة في نيقيا كان المحرك الباعث لتمكين الهرطقة الأريوسية في أماكن أخرى. فالساسانيون فضلوا هذه الهرطقة التي أصبحت فيما بعد إسلاما لأنها معادية ومعارضة لخصمهم بيزنطة، ولهذا فإن الشاهنشاهية الفارسية دعمت الإسلام المتأخر، كما أنهم قبلوا بترحاب من مؤرخي الإسلام، أي تعظيم الكسروية في التاريخ والأدب العربي، وهذا تدل عليه الأحاديث النبوية وكتب السير وحتى المسكوكات التي سكت في فترات متأخرة وتحمل صورة الملك خسرو الثاني وعليها عبارة أدام الله حكمه. يعرج توبار على أطروحة لرودي باريت، وهو مترجم القرآن الأكثر شهرة في ألمانيا، والذي تحدث عام 1957 عن انقطاع في السرد القرآني، وكذلك تعرض لفرضية لولينغ التي تحدثت عن 150 سنة من الفراغ في القصة الإسلامية المبكرة، إضافة لوجود قرن إضافي يصعب توثيقه من ولادة النبي محمد إلى عهد معاوية أو ماهوية، ليصل إلى قناعة بأن تقديم القرآن بصورته المنجزة والنهائية قد حدث في القرن الرابع الهجري، حيث نجده يقول: إن القادة الدينيين والسياسيين الذين أعقبوا النبي محمد وبسبب أفكار داخلية وخارجية وعدم استقرار أمور الإسلام الفتي وتقديرا منهم للتفوق الفلسفي للكنيسة الهلينية الرومانية، قرروا الانكفاء وتكذيب الماضي المسيحي للإسلام والتاريخ المسيحي للقرآن وللإسلام وطمس معالمه الأولية، وبذلك حافظوا على المكتسبات والاستقلالية الدينية السياسة-الطوية، مما أحدث فراغا تاريخيا تم حشوه فيما بعد في العهد العباسي الثاني. وهنا أرجو من المشاهد الكريم أن ينتبه جيدا إلى خلاصة توبر الأخيرة عن الحركة الأريوسية التي تبنتها فارس بسبب خصومتها مع بيزنطة، لأن هذه الخلاصة المحورية التي صاغها عام 2000 أصبحت محرك دراسات لاحقة، كما هو الحال في حلقة البحث بجامعة سارلاند بألمانيا بقيادة هانس أوليغ، وكتبهم من قبيل البدايات المظلمة سنة 2005 وبدايات الإسلام سنة 2007، التي بدأت تؤشر أن العراق ونصاطرته كمنطقة مرجحة لبداية الإسلام تعززها في ذلك فرضيات عن صيرورة اللغة العربية وتطور الكتابة والنقوش وأصول المخطوطات القديمة. وهذه الإشارات تلقفتها أيضا الباحثة الألمانية زينب مولر لتؤكد في دراسة فيلولوجية تاريخية أن الأريوسية لا علاقة لها بالأسقف الأسكندري أريوس، بل بحركة مصدرها إيران، حيث تفترض زينب مولر التي تقول بأن مصطلح أريوسي هو أصل أو ذو أصل إيراني، وأن الهرطقة الأريوسية المسيحية القديمة تضرب جذورها في إيران، وعلى ذلك فإن مصطلح أريوسي في اللاهوت الكاثوليكي للقرن السادس يعني أتباع أريوس الذي لم يكن له وجود، بل كان شبحا تم اختلاقه وإسقاطه على القرن الرابع،
وغرض هذا الاختلاق هو تكفير حركة قوية مضادة للتثليث وللقبطنة، أي مضادة للأقباط، حركة تم منعها أيام جوستينيان 483 565، وتتطابق هويتها مع حركة موجودة في أيامنا تسمى شيعة علي أو حزب علي. إذن ما علاقة علي بمحمد وبأريوس؟ وهل علي هو النبي محمد أو صفة من صفات النبي محمد؟ إذن شكرا على حسن انتباهكم. سوف نكمل هذه السلسلة، سلسلة العصر الساساني العباسي أو العصر العباسي الساساني، فيما سيأتي من حلقات. شكرا على حسن انتباهكم وإلى اللقاء.